لا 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 عليه أنا يا ويل يا ويل يا ويلا علي غنيت الآن مر علينا مر علينا مر علينا مر علينا حبيبي طال هجرك طال هجرك مر علينا حتى زاد بعدك يا ليت يا خويا مر علينا اويلي واذا بعدك تحبنا مر علينا مر علينا مر علينا مر علينا مر علينا مر علينا يهل العيد من تقبل علي يا يابا يابا وعلى كابتن ليث يعبر ونين شلون بيك يا ليث. اسمع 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 مثل سامي. يعني راح اقرب لك مسافة، يعني انتم ضيوفنا وخطارنا خمستكم، راح نسولف سالفة بسيطة. استاذ عدنان بس لحظة، استاذ عدنان لحظة ها بس اريد اسال سؤال.